كشفها للناس، مو كشف الأسرار حرام؟ إذن هي ليست من الأمور الباطنية، هي من هي ليست باطن، هي باطل. فشوف الباطن حق والباطل هو الباطل بعينه بعد. فعليه هم لا يتكلمون باطنا بل يتكلمون باطلا. فمن يدعي أنه يجوز واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، فأنه شنو أنا أتاني اليقين وكون أترك صلاتي مثلا، لا، واعبد ربك وظل اعبد ربك حتى لو أتاك اليقين، هي هيك تفسير الآية حبيبي، مو أنه إذا أتاك اليقين فأنت أترك لها. فكل هذه أمور وهمية لا دخل لها بالباطن، لا دخل لها بالحق، بل هي مجرد أوهام وأباطيل. سيدي الذي تريد أن تقوله إن ما يقولونه هو ترك الواجبات موصل إلى الله، هذا باطل مو باطل، هذا الباطل وليس الباطل. إذن ما تقصده إن ما يقولونه هو ترك الواجبات وموصل لله تبارك وتعالى فهو باطل وليس باطل. أحسن. دال إن الخمس والزكاة طهارة لنفس الإنسان بحسب العلاقة التي بينه وبين الله جل وعلا، ولا علاقة لله بالمال، وأنت ذكرت الاثنين بأن هذا الطهارة للإنسان أو للمعنوية كأنه العلاقة للإنسان، وأيضا طهارة للمال. وأنا قرأت الخطبة وبعدين أنت طيت أول مرة جزاك الله خير أنه طهارة للنفس، لكن بعدين نزلت جوا وقلت وطهارة المال. فما العلاقة بين الله تبارك وتعالى وبين نفس المال، مع العلم أن الذي أفهمه أنه لا علاقة لله تبارك وتعالى بنفس المال، فما هو تفكيكك لهذا الأمر؟ أكو هاي آية قرآنية، بسم الله الرحمن الرحيم، لن ينال الله لحومها ولكن يناله التقوى منكم. فهذه الأمور المالية لها جهتين، جهة ظاهرية وجهة معنوية. الجهة الظاهرية هي دفع المال إلى الفقراء فهو استحباب انتهى، لكنها باعتبارها أمر نازل من الله سبحانه وتعالى على عباده، خمس زكي، خب هذا أمر، الذين يؤتون الزكاة وكذا كذا، الآيات التي توجب الزكاة والتي توجب الخمس، باعتبارها أمر صادر من الله سبحانه وتعالى، فإذا أطعته ودفعت المال فأنت أطعت الله، وهذه جهة شنو؟ معنوية. إذن الترابط ما بين الله سبحانه وتعالى والمال هو طاعة الله في دفع الأموال، في دفع العبادة المالية وهكذا. ومن ثم هو الله سبحانه وتعالى لا راح يحصل على زكاتك ولا راح يحصل على مالك، وإنما نالها التقوى منكم، وجدك تقيا فيثيبك، وجدك عاصيا فيعاقبك. إذن ثبتت سيدي أنه الزكاة زكاة النفس هي وإن كانت مدفوعة من المال إلا أنها الأصل الزكاة أو طاعة. الطهارة، أحسنت كثيرا هذا خوش تعبير، الطاعة أمر معنوي إلى علاقة برب العالمين، ولا طبعا تبقى أنه الأمور هاي أو المال ما له علاقة، لن ينال الله دماءها ولا لحومها.